لا. صار ورق طبيعي. لا لا. تقدرين هسه تلعبين بيه. مستحيل. اول ما راح تشوفين هاي الكروت، راح تشوفين ورق عادي طبيعي كليته لونه ازرق، okay؟ راح يجي ببالك انه هو ورق عادي، بس هو بالاساس ورق كليته ابيض. اي. شكله غريب صح؟ بس بالخيال لو تخيلنا مثلا عندنا هنا كرت، راح يطلع كرت. هاي شلون؟ مثلا 3، طبعا والورق كليته ابيض. اي. okay، بس لو وسعت خيالك شويه، okay، واجيت منه احمر. راح تلاحظين ورق هذا كليته صار لونه هاي شنو؟ شلون؟ احمر. ورق هذا كليته صار شلون لونه هيك؟ احمر. مستحيل. بس هي لحد الان ما خلصت. ها، اكو بعد؟ اكو بعد. انا راويتك ورق كليته ابيض صح؟ ايه. شوف، مجرد ما اطق اصبعي هذا ورق كليته لا. صار ورق طبيعي. لا لا. تقدرين هسه تلعبين بيه. مستحيل. وعادي. لا لا، بعد ما اقدر، بعد ما اقدر. 3. Hello everyone. اذا انت اول مره تشوفنا، انا اسمي بشير عامر. واني شمس الوندي. هي وجه اعلاني لهواي مراكز تجميل. وهو ساحر بكل مكان. بهذا المقطع راح اجاوب على اسئلتكم. طبعا الاسئله اللي تتركوا لي اياها اني راح اسالها اياه، اذا كانت اسئله شخصيه او مو شخصيه او عامه او شلون بدا شغله او شنو يحب او شنو اكثر شيء بدع به. فراح تتركون لنا الاسئله كلها جوا وراح نجاوب عليكم بالمقطع الجاي. طبعا انا صار لي هواي ما مصور اليوتيوب، وبفضل شمس هماتين يعني سوت لي واهس وحمستني، وان شاء الله راح استمر ابقى اصور لكم وراح نجاوب على كل اسئلتكم بالمقطع الجاي. Bye.